الطريق للحكومة، الحكومة فتحت للانسان الطريق. ليش راح يجي هذا نفتح الطريق. لا انقطع طريق طارمي بغداد مشاهده. هي مو بيحكي راجل، عم خلي يعدونها هنا. نزلها فوق. لا لا. الله يرحم والديكم، الله يرضى عليكم ان شاء الله. الله يجعل الدنيا والعراق. قرب جامع الامير علي. قطع طريق سامراء بغداد قرب جامع الامير علي. مباشر. ميوه. الله عليك، شنو خطك؟ بعد الله عليك؟ الله عليك. والله. عندك رمي؟ كنا الله.